كم هم يسنحون زغبركم متخصصتنا نحز معنا بهم زحرنا يوم ونونا قداس المعبالات زعلات كم صعب أوليناكم لنا كاننا سبسكرايب ناقبكم كسمود على كتكاتنا نعدم نسوماليا سراء زبركة عقرات عستات 9.8 مليون دولار عداك خفلن تحتيتن بمسارة حبري طاهرة نيوز إذن عقرات عب دموز خالق قداس زواسو 9.8 مليون دولار كساب حزي كم زي تخفلن زبل حتوتات على العلين اللوام تي حدش عقاب سلام صومال أو صوم جنا مسرح عقاب سلام ملو بملو قاب زي تكبر اللوان خندزي ذاك العدام مهلالون غصائل دحنا الصوماليا عب حدا جزء مخانات انكيهم بمسارة تي زبصاب انتخينو زي عدا عب منقو 10 خلتن إلوون 10 4 عب صوماليا استوافر حيلي عب صوماليا استوافر حيل عقاب سلام كاب دموزو محدرا وصيتاتو استوهل كم زخونه بدرجه هاجر استمع على كم زخونه يتغلصم بزي مسارتون اوغندا 34.5 مليون دولار كينيا بتماثيل 15.7 مليون دولار إثيوبيا 17.2 مليون دولار إلوون بروندي 18.1 مليون دولار جيبوتي 18.3 مليون دولار كم زي تخفل كسب كم زخونه تملخيتم ازي قداي نتفتات عقاب سلام حالي يصرو كم زخونون ابراهيم ازي قداي اب زمص سومن اب رأس كتما قطر دو اب زكيدو على خنتات صوماليا كلعال كزتيل مخاني غلصالو منግስት امريكا نتي عقاب سلام صومال زهبو مولا دو كبلو كم زوسنون يفلطيم جوار محمد مدرة إسياس أفوركي ملسي بولم بمسارات مرسولما ترجم مدرة بريزيدنت إسياس أفوركي كم سمع بمجلس جمرة جوار عب خلته سنتينات بتاعت ريتو كم زهبي تفليتم عب مرداتو بريزيدنت إسياس ناي غدا مشاركتو أبي حمد إن ربحا أورمو زي وكل ناي أورمو ريو تعلم يصفح في حاله كبلي خصيصم دحرم بالو بزي مدرة كم زي تحقو سيجليسم تمنتايسي أوروما بوليتيكا تحسب يخونن زبالة جوار مننت ويم بحالي أوروما زغلص قال مخاني أبريزولم إرتراوي وخعا كوكيو مبال كم زخونون أبريهم يخونن بر بريزنتي سياسة فرقي دحر شوعات عمت أبي كبرتات أوروما كم زي كلمة إمانو عزي حقوسي كبلي غليسم عسرتات عامتات مسير تراك سرحو زصنحو مراحتي بوليتيكا أوروما حويسو مهورات أورومن مصنحو زستبحال جوار نابي بيت منغستي مساتو نصيلو كبلون أبريهم عب منغو إثيوبيا إرتران زلو ناي حصير غزي متحبار زلاقي كخون كم زي خل زملكه جوار خمزي عينت ناي حصير غزي سلتتات عب منغو خلتين هاجرات كدغم كم زي بلا اسميرول بريزيدنت إسياس أفوركي عب زسمع مدره عب منغو خلتين هاجرات زنبره وترات كم زخرره زري مخانو زتقاسيم عب غرن افريكا خالي عنا وخنات قدمي مجمارو نزي حدغኛ معباله داو نمبال زملكتهم اكلاتو سوقمتي كوسدو علوون كبلون اتحساسيبوم أمريكا بسنبت 17 جنبات 2025 عب كتما إسرائيل تل أفيف زركي إمباسيا بحاوي بومب كفنجر فتينو زبالتو درب أمريكا وجرمناوي زيغا زخونا بتحتي كيدي كامزاتوت بي بي سي حبرولم ودي 28 عامت جوزيف نيوماير عب نيويورك عب زركة معرفون فرسي جون اف كينيدي عب تحت قيدي كامزاتو كفل فتحي تهاجري حبرم عب تغاتي إمباسي عب بورسو زتغات صالي نبرت حيزو دحري مركابو بسبب سلطانات إسرائيل كابتاجر مستسوغ عب أمريكا كم زتحازي زغلاز تي غلاسب تمالي سنبتنا ببيت فردي كم زغربه عبزيوان عب تحت قيدي كم زركبن منستر فتحي تاجرون وسخ غليسم وان عقب حقي باميلا بوندي تي تخصصي عب إسرائيل كم زركب إمباسينا زسكحك عمت قاعتين مفصام علامة بمقبار عب العلي أمريكا نايموت فردي بمفصام نهيوت بريزنت ترامب علامة بمقبار تخصيصو آلك كتب لها قليسام أزي ما سيرت دما حدا عطوق عب أفدق بيت مذكرة يهود عب واشنطن دي سي نقلت السراحتنيات إمباسي إسرائيل دحري مقتالو دحر حدة معالتات مخاني تقليسهم
حزدما ناب زينا مسواتنا كنسكاغر منستر زوباوي ممحدار قديم تغادلاي ولد ميكيل ابرها اب مبل 87 عامتو تسويلهم لومي 26 قنبات 2025 زينا عرفتي حربنيا قديم تغادلاي ولد ميكيل ابرها منستر زوباوي ممحدار ايرترا تقالي حولهم قديم تغادلاي ولد ميكيل ابرها كاب فلما منقصاص حرخا مالتون ايرترا ليبريشن موفمنت اب 1961 جميريو اب قالسي انصار مغزاتي تسلفوا نيرم اب 1974 ناب مسارح حزب حالتات تسلفه تغادلاي ولدنكيل دحر ما اب كلن غبايتات مالتون اب 1976 87 ابال ما خلاش ماغله حزباوي جنبار حرنت ايرترا حزباوي جنبار ديمقراسي فتحن خوينو تمريصم بتوسهون كاب 1979 كساب 1987 ابون بر محبر شقالو بمخوان خمون اوهادي كوميتي محبرات شقالو تمهارون دقانستي خوينون اغلغلي بدحرينا صنته ون انتخونه كما ابال ما خلاش ماغله هدف امخاري زوبا ماخل امباسادر هاجر ايرترا اب جرمن امحداري زوبا دوب غيح بحري منستر مغعازه مرخبتاتن خمون كساب تعلت تي مسواتو كم منستر زوبا ممحدار بمخان بتقلالا 64 عامات نهزبون هاجرون بتوافاينت كغلغلون صنيحيم قديم تغدلاي منستر ولم كيلا برها بزحدر حمام اب مبر 87 عامتو تسويلو سنه سرعات قبر دما اب مخان مقابر حربنيا سات ازمرا بكب زبل معارك فصم قانون تغليصلهم سامرا مغلا بمنقدي مبلشاو حماتن حراساتن بادغن قاريزان كخدو يقددو علو كبلو نبرتي سامرن كبابيان يوم غليصم اب كتما مغلا تبغيسون اب دونغولا سامرن في ناروان زوسد منقدي هنصوتو بمقراصو مخنيات الون بمبلشاو حماتن حراساتن بادغن قاريزان كخدو يقددو علو يبلو نبرتي وردا سامرن كبابيان اب هنصتو استقارص استبلاشون منقدي العلي عقني زباله ممحدارتي وردا بوغنو نتي صقبن مفتاح غزاوي محدار يخون منغس فيدرال غزاون زلقن مفتحي كغبرلو صعي تقريبهم حسب زلخونات بزحات اكتيفيستاتن حالفتن إثيوبيا خمزي كبلو يسمعوا لهم كل زيغا غداي ودب إثيوبيا نا حبار اجندا كغبرو يغبا زبلو انتخون اب غداي تبصحنت بحري كما قال هاجراوي ربحا سرح زلا إثيوبيا مسغرابتا هاجر متحبار بمفتار تتقامنتان مرغاص صعري تغبر مهلوا مخاري هاجراوي دحنت قدما منستر ديتا اتو قن ايا ديتا مغليصم اتي امخاري بسنكي جغرافياوي اقامنا ببزحي حزبنا تاريخ ودب بحري كلونا يغبا كبلون كلهم إثيوبيان بزي زخونه فللي نتي استجمر اجندا ودب بحري نقدميت مسغوان بحبار كسرحلو علوهم كبلي غليصم إثيوبيا بسلامو منغدي كتفتحو تسرحلو زلا حتو ودب بحري قبل مخانون اسميرولو አባል ቋሚ ኮሚቴ ጉዳያት ወጻይ ባይቶ ወከልት ህዝብ አምባሳደር ዲና መፍቲ ኢትዮጵያ ምስ ሀገራት ዞባ ቀይሕ ባሕሪ ነዊሕ ታሪክ ባህል የምነትን ቋንቋ ረክብ ከም ዘለዎ አገሊጾም ኢትዮጵያ በፈታሕ ጉዳያት ጸጥታን ድሕነትን እቲ ክልል ልዑል ግደ ከም ዘለዎ እውን ወሲኹም ገሊጾም ዋና ዳይሬክተር ኢንስቲትዩት ጉዳያት ወጻይ ጃፋር በድሩ ቦገኖም ዕቤትን ምዕባለን ኢትዮጵያ زيدليان قداف دق بحر بزملكة تاريخه حق زي قبل هاجرات تحسبا بمقيار محبر سبع علم حقين محبر سعري يقبر كم زلو قاليصم أبغرب أوان بإنشيت قدات وزاي استدالو سالساي زباوي جيوبوليتيكاي مدرق قيح بحري أب قيح بحرن وشمت عدن زتكوري وانا دايركتور جعفر بدروتي مدرق قداي ودب بحري ناتي قداي ونيو زبل أجندا فتوتي خون صلاتي من تكفلتو أقدستي من مخارن زتن زكير البوتا مخانون قاليصم متقعتي إسرائيل قصيلوت شعنت دك حانت ماسن تقتلهم اللو إسرائيل أب غازا بزكاريتو متقعتا عيرت شعنت قلعوت دك حانت ماسن كم استقتلو اتا عدت سرح الوسبيتال أفليتوم اتا عدب بمويا حكيم كتخون كلا كابتو معسر تدك بجاك حدا بيوت زدحان خلهم باتي متقعتي عير كم زموتو تفليتو لهم اتا دكتور كان يونيس عب زركاب هوسبيتال ناصر تسرح خوينام حدا ودان بعلت بيتانون حدا ودان بعل بيتانون قداي اتي حدقا انتخونو بيوت كم زترفو قال نتي بيوت صنحو دا 11 عامات ودا مطبعتي زغبره ابتي هوسبيتال زسرح بريطانياي حكيم مغريم ان بي بي سي ابزاب حبريتا اتا ناي حصانات حكيم قوينا موالا حصانات اناليز صنحت دكتور بسنكي حدا متقعتي ميسايل دارغا خلنتنا كمسانت ان بي بي سي غليصم وتدرع حيل اسرائيل نفرتو بعربي اب كان يونس
ብዙሓት ጥርጥራት ከም ዝሃረመን እቲ ኣብ ልዕሊ ሰላማውያን በፂሑ ዝተባሃለ ጉዳት ዝምልከት ክሲ ኣብ ምጽራይ ከም ዘሎን ገሊጹ ሓላፊ ናይቲ ብሓማስ ዝመሓደር ሚኒስተር ጥዕና ዘካፈሎ ብቢቢሲ ዝተረጋገጸ ቪድዮ ኣብ ካን ዩኒስ ብዝተፈጸመ መጥቃዕቲ ካን ፍራንስ ካብ ፍርስራስ ዝተቃጸሉ ንኣሽቱ ሬሳታት ከም ዝተኣለዩውን ዘርኢ ሓበሬታ እዩ ሓይልታት ምክልኻል እስራኤል ነፈርቱ ኣብ ከባቢ ካን ዩኒስ ምስ ወታደራት ምክልኻል እስራኤል ካብ ዝዳው ከባቢ ዝንቀሳቐሱ ዝነበሩ ብርክት ዝበሉ ጥርጥራት ወቂዐን እየን ከባቢ ካን ዩኒስ ሓደገኛ ናይ ኩናት ዞባ እዩ ካብኡ ሰሪሕታት ቅድሚ ምጅማሩ ሰራዊት ምክልኻል እስራኤል ሰላማውያን ሰባት ንድሕነቶም ክብሉ ካብቲ ከባቢ ክወፁ ይብል እዩ ሰራዊት ምክልኻል እስራኤል ቅድሚ ቀዳም ኣብ ዘውፅኡ ሓፈሻዊ መግለፂ ኣብ ዝሓለፈ መዓልቲ ኣብ መላእ ጋዛ ልዕሊ 100 ዕላማታት ከም ዝወቅዐ ገሊጹ እቲ ብሓማስ ዝመሓደር ሚኒስተር ጥዕና በወገኑ ሎሚ እቲ ብሓማስ ዝመሓደር ሚኒስተር ጥዕና በወገኑ ትማሊ ሰንበት ብውሕዱ 74 ሰባት ብሰራዊት እስራኤል ከም ዝተቐተሉን ይሓቢሩ ዳይሬክተር ምክልኻል ጥዕና ዶክተር ሙኒር አልቦሽር ኣብ ኤክስ ኣብ ዝሃቦ መግለፂ በዓል ቤት ዶክተር አልናጀር ሐምዲ ንበዓልቲ ቤቱ ብመኪና ናብ ስራሕ ኣብፅሑ ድሕሪ ምምላሱ ኣብ ዝነበረ ሕደት ደቃይቕ ገዛ ስድራቤት አልናጀር ከም ዝተሃረመ ኣፍሊጡ ኣብ ሆስፒታል ናስር ዝሰርሕ ካሊእ ብሪጣንያዊ ናይ መጥባሕቲ ሓኪም ቪክቶሪያ ሮዝ ኣብ ኢንስታግራም ኣብ ዘርግሖ ቪድዮ ኣቦቶም ህፃናት ኣዝዩ ብከቢድ ቆሲሉ ክብል ገሊጹ ንሱ ንቢቢሲ ኣብ ዝሃቦ ሓበሬታ እቲ ኣቦ ኣብ ውሽጣዊ ክፋል ርእሱ መጉዳእቲ ከም ዝበፅሖ እውን ገሊጹ ክንቅፅል ኢና ዝኸበርኩም ተኸታተልቲ ምሳና ስለ ዘለኹም ኣዝና ነመስግን ኣብ ውሽጢ ዩጋንዳ ዕጡቃት ሓይልታት ትምልምል ከም ዘላ ጀርመን ኣብ ውሽጢ ዩጋንዳ ዕጡቃት ትምልምል ከም ዘላ ተገሊጹ ብምክንያት እዚ እውን ዲፕሎማሲያዊ ክልቴን ሃገራት ናብ ወጥሪ ከም ዝኣቱ ተገሊጹ መንግስቲ ዩጋንዳ ምስ ተቃዋምቲ ሃገር ምትእስሳር ጸንሖም ብረት ዝዓጠቁ ሓይልታት ኣብ ትሕቲ ቁፅር ድሕሪ ምታው በመሰረት ከካይዱ ጸንሐ ሰፊሕ ምርመራ ኣምባሳደር ጀርመን ኣብቲ ሃገር ኣቶ ማቲያስ ሻወር ንጡፍ ተሳትፎ ከም ጸንሖ ተገሊጹ ትማሊ 24 ግንቦት 2025 ጠቅላላ ሓላፊ ስታፍ ሰራዊት ምክልኻል ህዝቢ ዩጋንዳ ጀነራል ማሃዚ ኪኖርጋባ ንኣምባሳደር ጀርመን ኣብቲ ሃገር ኣቶ ማቲያስ ሻወር ኣብ ቤት ጽሕፈቱ ጸዊዑ ጀርመን ንመንግስቲ ዩጋንዳ ንምዕላው ዝንቀሳቐሱ ዕጡቃት ሓይልታት ብስቱን ወታደራዊ ፖለቲካዊ ደገፍ ክትገብር ምጽናሕ ይወቂሱ ከም ሳዕቤን እውን እዚ ድማ ዩጋንዳ ምስ ጀርመን ጸንሐ ንጡፍ ናይ ምክልኻል ወታደራዊ ምትሕባር ብጽጽ ደው ከተብሎ ምሕሳባን ንምትታው ናይ ክልቴን ሓይልታት ኣብ ውሽጣዊ ፖለቲካዊ ጉዳይ ታገር ብትሪከም ትኹንኖ በመሰረት ወጋዓዊ መግለጺ ኣፍሊጣ ዘላ ምስ ምቅራብ ምርጫ ታገር 12 ጥሪ 2026 በፖለቲካዊ ሰላማዊ ቃልሲ ጥራሕ ንኽዕወት በፖለቲካዊ ሰላማዊ ቃልሲ ጥራሕ ክንዕወት ከጸግመና እዩ ኢና ዝብል ገለ ተቃዋምቲ ሰልፍታት ኣብ ጫካታት ታገር በበረት ቃልሲ ዝመርሑ ዘሰንዩ ዕጡቃት ኣብ ምጥፍጣፍ ክንቀሳቀሱ ይረአዮም ዘለው ኣብ ፈለማ ወርሒ ጥሪ 1986 ፕሬዝደንት ኮይኑ ዝመርሕ ዘሎ ዩሪ ሙሴቬኒ ቀንዲ ተቀናቃኒኡ ኮይኑ ን10 ዓመታት ዝቃለስ ዘሎ ዶክተር ኪዚ ቢሰንጄ ኣብ ወርሒ ለካቲት 2025 ካብ ዶብ ኬንያ ተጨውዩ ኣብ ትሕቲ ቀይዲ ምእታው ምስ ዚና ጀርመን ምዕባለታት ዝተኣሰር ከም ዝኾነ ብርክት ዝበሉ ፍልፍላት እናገለጹ እዮም